السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى أنه لأول مرة كيشاهد الفيديو كيشاهد القناة ما ينساش الاشتراك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. مرحبا بكم وسهلا. نتمنى أنه هذا الفيديو ينال إعجابكم. اليوم جبتكم مجموعة من الملابس المحجبات أو غير المحجبات، نتمنى أنهم ينالوا إعجابكم. مجموعة من الموديلات اللي كتكون رائعة وأنيقة، نتمنى أنها تنال إعجابكم. مرحبا بكم وسهلا. اليوم جيتكم في هذا الموديل كيكون رائع وأنيق، نتمنى أنه ينال إعجابكم. كاينه شكليات رائعة وانيقه في الملابس المحجبات، نتمنى انه ينالوا اعجابكم. كاين هذه الشكليه حتى كتكون رائعة وانيقه بالوان جد رائعين وانيقين، نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. كاين هاد الالوان اللي كيكونوا بحال هكا كيكونوا انيقين ورائعين، نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. كاين هاد الشكليه حتى هي اللي كتجي رائعة وانيقه، مجموعة من الموديلات اللي كيكونوا انيقه للمحجبات او غير المحجبات، الموديلات اللي كيكونوا رائعين وانيقين. كاين هاد الالوان اللي كيكون الموديل اللي كيكون بجميع الالوان ديالو كيكونوا رائعين وانيقين، نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. دائما اللي اول مرة كيشاهد الفيديو او كيشاهد القناة ما ينساش الاشتراك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. ومرحبا بكم دائما لهذا المشاهدين اللي دائما كيشاهدوني على القناة الجدد او القدام. نتمنى ان هذا الشكل ديال الموديلات او هاد المجموعة ديال الملابس المحجبات او غير المحجبات ينالوا اعجابكم. كاين هذا الموديل اللي حتى هو كيجي رائع وانيق في اللبس، نتمنى انه ينال اعجابكم. كاين هاد بحال هاد اللون، هذه مجموعة من كتكون من الملابس المحجبات او غير المحجبات. كاين هاد الشكل اللي حتى كتكون رائعة بالالوان اللي كتكون انيقه ورائعة، نتمنى انها تنال اعجابكم. كاين هاد الشكل حتى هي كتجي رائعة وانيقه في اللبس. كاين هاد التريكو اللي كيكون بحال هكا زوين وانيق بالوان رائعة وانيقه. نتمنى هاد المجموعة اللي قدمت لكم ديال الملابس المحجبات او غير المحجبات ينالوا اعجابكم. تشكيله رائعة وانيقه. نتمنى هاد الاشكال ديال الملابس اللي كتكون انيقه في اللبس ورائعة وكتكون بجميع الالوان اللي كيكونوا انيقين ورائعين. كاين هاد الشكل حتى هي كتجي رائعة وانيقه في اللبس. ملابس الشتاء او خريف، نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. هاد الموديلات اللي قدمت لكم كيجوا انيقين ورائعين في اللبس. كاين هاد الموديل حتى هو كيجي رائع وانيق في اللبس بالوان رائعة وانيقه. نتمنى اللي اول مرة كيشاهد الفيديوهات ما ينساش الاشتراك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. ومرحبا بكم دائما. نتمنى ان هذه المجموعات اللي كنقدم لكم ديال الملابس المحجبات او غير المحجبات ينالوا اعجابكم. موديلات اللي كيكونوا رائعين وانيقين. كاين هاد الشكل حتى كتجي انيقه ورائعة بالوان اللي كتكون انيقه في اللبس والوان اللي كيكونوا انيقين. مجموعة من التشكيلات للملابس المحجبات أو غير المحجبات، نتمنى أنهم ينالوا إعجابكم. كاين هاد الشكل حتى كتجي أنيقة ورائعة. كاين هاد الموديل ديال الفساتين اللي كتجي حتى أنيقة ورائعة في اللبس. كاين هاد الشكل حتى كتجي رائعة. نتمنى ان هاد الشكليات ديال الملابس او التنسيقات للملابس المحجبات او غير المحجبات ينالوا اعجابكم. كاين هاد الموديل حتى هو كيجي رائع وانيق. هاد الشكليات اللي كيكونوا ديال الملابس المحجبات او غير المحجبات يكونوا انيقين كيكونوا رائعين في اللبس، نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. هاد الموديلات اللي كيكونوا للمحجبات او غير المحجبات. اللي عجبوا هاد الفيديوهات نتمنى انهم يشاركوا مع الاحباب والاصدقاء اللي تعم الفائدة، وكنشكركم دائما على المتتبعين اللي كيتابعوني دائما على القناة، ونتمنى دائما اللي كيشاهدني اول مرة ما ينساناش بالاشتراك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. ومرحبا وسهلا بكم. نتمنى ان دائما نكون عند حسن ظنكم في المجموعة اللي كنقدم لكم ديال الملابس المحجبات او غير المحجبات. كاين هذا الموديل حتى هو كيجي رائع وانيق في اللبس، كيكونوا انيقين. كاين هذا الشكل حتى هي كتجي رائعة وانيقه في اللبس. نتمنى ان هاد التشكيلة او التنسيقات لملابس المحجبات او غير المحجبات ينالوا اعجابكم. تشكيلات رائعة وانيقه للمحجبات او غير المحجبات. نتمنى هاد الموديلات ينالوا اعجابكم اللي قدمت لكم، كيكونوا رائعين وانيقين في اللبس. كاين هاد الشكلات حتى هما كيجيو انيقين ورائعين. الملابس الفصل الشتاء او الخريف كيجيو انيقين في اللبس ورائعين. نتمنى ان التنسيقات للملابس المحجبات او المحجبات ينالوا اعجابكم. كنشكركم دائما على متتبعين على القناة، ونتمنى انه هذا الفيديو ينال اعجابكم. واللي نال اعجابكم هذا الفيديو ما تنساوش تبارطاجوه مع الاصدقاء والاحباب، ونتمنى اني دائما نكون نقدم لكم الجديد ان شاء الله. ومرحبا وسهلا بكم دائما على القناة، وما تنساوش من ترفعوا الفيديو الاحباب والاصدقاء، وما تنسوناش في اللايكات. وشكرا لكم دائما على مشاهده هذه الفيديوهات اللي كينالوا اعجابكم، ونتمنى اني نكون نقدم لكم دائما الجديد. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد، ومع السلامة.